السلام عليكم المتتبعين ديالي الزوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحيحة؟ مهنين؟ اش كتعاودوا؟ ياك لاباس عليكم؟ والله القسم الا الله يسمح لينا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ والله انا باغا اليوم نسوس هاد البيت. عرفتي راه جاب لي الهويش الهويش الهويش، جابهم ليا. يلا يلا، اللي ما عندها دراع تنوض تعلم، تستافد تستافد تستافد، تنوض تنوض تعري على دراعة، تسوس بيتها ولا تسوس كوزينتها ولا تسوس اللي قسم الله. اللي عنده شي حاجة يسوسها ويتهنى. ياك بعدا لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي هاني؟ والله القسم عرفتي راه راني غتشوفوا الروينه في الاول. شوف واحد بقيت عاد كنحط هنا كنحط هنا كنحط هنا، كنقول صافي خلي خلي. الناموسيه عندي باغا نحيدها، نجرها نحيدها. هاد الروينه هنايا السدادات تنبغي نحيدهم باش نشطب تحت منهم ونقاد كلشي. داكشي اللي غادي خصني نحيدو نحيدو، ونبداو بسم الله بهاد الشيء اللي عندي هنايا هو الاول. نحيدو نحيدو هنا باش ملي نجر الناموسيه نلقى فين نجرها. هذا هو اللي كاين هاد الشيء. ايوا واش كتعاودوا؟ لاباس عليكم؟ مهنين؟ انت اللي شاف المراية يقول لك السيدة كاع النهار وهي شاده المراية وتقاد في حالتها. كيجبدوا لي على البعلوكات. حتى من زلافه كليت فيها سميتها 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 الزميطه، كليت فيها الزميطه. اختي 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 اختي، كرسي شريت حاجة وكنستعملها، دوات المعدة النبق والخروب حتى هو حاطه باش ملي كندير كناكل. اختي حاطه حدا يدي سير حاشاكم، هادي فيها داكشي اللي كيشير كنلوحو فيها. هادشي اللي كاين، هادشي بعدا هو الاول. ها حتى من بريكه حاطينها ليا، والله ما عرفت شكون اللي جابها. غتكون عاد الوالدة شعلت له وخلاتها. شحاطه ديال الدبابة. هادي البنات اللي شريتها ما صدقاتش ليا، هادي ديال كتحط فيها التليفون غير تهرسات، دايرينها راشيه ما زويناش، والله ما زوينة. سواسي جلابتي شالي. ايوا دابا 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 نجرو للناموسيه. ما عرفت واش غتجر ليا ولا ما تجرش، والله ما عرفت. في اخباركم كاينه بوحدي في الدار، والله حتى كاينه بوحدي في الدار، حيت ملي غنسوس تقولوا عاوني شي واحد. والله ما معايا شي واحد في الدار، اقسم لكم باليمين ما معايا شي واحد في الدار. داكشي علاش، حيت قلت ما غيكون الدار غيخدموا التلفازه غيهضروا يعني غيكون الصداع وغيكون الهضرة باق باق باق. اللهم قلت اجي غندير خليهم حتى يخرجوا، خليتهم هما خرجوا مشاو للعروبيه، بقيت انا غادا قاد هاد الركنه عندي خلاوهم عليه. هاد البيت عندي عرفتي راه حالته اختي ويلي، واخا نكونوا كاع مقرودين، ولكن كنت عيانه شوية صراحة. الصاد باش كيت عليكم هو مطرطق ليا هنا الصاد، ها هو هذا كله من فوق ليا دابا، هذا كله غيتفرقع عليا بالدم، غيتفرقع عليا بالدم وغادي عاد غادي يتفش ليا. الا ما تفرقعش ليا ما غيتفش. حيدي خصني نبدل نغسل مخدتي. ايوا هذا اللي كاين. المهم داك الشيء الجاد اللي فينا كنخدمو نقضيو به، ما عندنا ما نديرو. تما كانت الوالدة شوية عيانه، كان خواتاتي. ايوا عرفتي راه كتعرفوا الدريات الصغار داكشي ما غيبركوش مع الكبار، كيجيو كيتخشاو في هذا البيت، تخشى تخشى تخشى. قلت لهم والله عليا باليمين ما نحيد ما ندير فيه حاجة حتى وكاني تساليو وعاد نوض نفركو فركه نيت. ما بحال هادشي ما خدامش. صليتي الخماري اش كنصلي حتى هما وقتي راه نلقى زين في الحقيقة، والله حتى نلقى زين. هذا باش غنبدل ناموسيتي وخا نسيرو لهيه. ما كاينه لوح كلشي كيتلاح لي. واش غندير؟ ما عندي ما ندير، عندي ما ندير. اللوح فين غنلقى راسي غنطرف. الا ما لحتش ما غاديش. يلا هادي ساهله، ايوا بقات لي ديك هاد الطابله. حتى هي نخويها، ما نخويها بالطابله عاد غيبان ليا الشقة فين كاين. الدواء البنات ديال فقر الدم هادي ديالي. هادشي سير سير سير. هادو خصني نخشيهم في البلاكار. الطابله درت ديال الميكاب تكون ثقيلة عليا، يعني درت ديال الميكاب داك نفعني هنايا. يلا الحاجات، يلا يلا يلا، اللي شافت هاد الفيديو كتقول اليوم غادا نسوس، غدا غنطرف، اليوم غنسوس، غدا غنطرف. يلا تبالي اليوم، تبالي اليوم. يلا تبالي ماشي عندي راه بزاف. هذه كندير فيها الماء، عرفتي والله الا كتبرد الماء يا سلام، والله القاسم تا كتبرد الماء من داكشي، تحمقني انايا في الماء ديالها. لا لا تسخن، اجي والله يا سيدي ربي الله. واو احسن حاجة هي هادي. اش كاين؟ حيدتها ولا ما حيدتهاش؟ باش نوريكم راه ما معايا حتى واحد في الدار، معايا الله سبحانه وتعالى هو اللي واقف معايا، ورضات الوالدين هي اللي واقفة معايا. الله القاصه هذا نسخ، والله ما كاين شي حاجة من غيرهم. وزيدون كتبقى داك الشيء كما تنقولوا كيبقى نفس النفس وصافي. انا المهم عدفت هاد البيت، قلت اختي ما نبقاش ندير فيه حتى نسوسو، الا ما سستوش راه ما عندي. ولكن غنجرب هاد الناموسيه الا تجرات ليا يا سلام، الا تجرات ليا راه احسن حاجة في حياتي. قلت شوية ثقيلة لكن غنجرب، الا تجرات ليا بغا نخشي تحت منها الفراش. ثقيلة لا ديالها نهرس ليها هكا بحال اي والله لا تحرك. واو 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 شحال ثقيلة، با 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 شحال ثقيلة. كنت باغا نخشي تحت منها الزربيه، كانت ثقيلة بزاف ما قدرتش والله ما قدرت. يلا خليكم معايا تنمسح هذيك الدنيا ونرد سميتها، نرد الفراش البلاصة. والله حتى ثقيلة، عرفتي شنو هي ثقيلة؟ ثقيلة ديال المعقول. واو صخ دارتني ضرتني في دراعي، دراعي دارني، شكيت عليك والدراع اللي كنمشي عليه ولا دارني بزاف، كما لقيت جاد. الحمد لله على كل حال. خليكم معايا بلا ما نوريكم مسيح الوسوخات حاشاكم. يلا.